السلام عليكم. المهم المنزل راه كاين فهاد، كتجي من هاد الزنقة كيكون الباب هنايا. المهم en face مع الباب كاين هاد المنطقة هنايا، كاين هادي، نبداو بهادي بعدا. هنا هاد الباب الخضر ديال واحد المكازا ديال السلعة، حتى هي المساحة ديالها راه كبيرة. وهادي مكازا ديال الطوموبيل حتى هي راه تقريبا راه مقدقد في المساحة، راهم كبار. كاين هاد المنطقة هنايا فيها بعض الأشجار، هنا كاين هنا بعض الأشجار ديال الليمون المهم يعني كمنطقة للزراعة. en face مع الباب كاين هاد الممر تيدي هنايا لهاد المنطقة. هنايا كاين هاد الأشجار ديال الزيتون، هنا كاينين 7 عندهم أكثر من 24 سنة، كيديروا مثمرين نوعية جيدة. كاين هنا حمام الأول حتى هويا، هذا غير البلدي، حمام بلدي. أشجار الزيتون تبارك الله. كاين هنا ثاني هاد المساحة هنايا ورا المنزل حتى هي. كاين هاد المنطقة هنا داير بها هاد البني الصغير هنايا، هادي حتى هي اللي بغى الواحد يغرس شي حاجة. يمكن فيها بعض الأشجار هنايا ديال التين وديال الخوخ. كاين هادي حتى هي avocat، هذاك رمان. المهم راه المساحة ديالها كبيرة. هنايا كاين هاد بحال المكازا مغطية حتى هي كنستغلوها صافي. وكاين هنا باب تيخرج للخلف حتى هو، خلف المنزل. عفوا هاد المساحة كاملة غتبقى خاوية. بالنسبة للمسكن الرئيسي كاين en face مع هاد البلاصة اللي فيها الأشجار هنايا. الباب الرئيسي ديال المنزل كامل بقى في هاد المساحة، ها هو هنايا. كاينة مساحة تبارك الله. هذا هو الباب الرئيسي تيدخل المنزل. على الدخلة كاين الصالون الثالث، كاين في المرح، المساحة ديالو كبيرة، مزلج، كلشي مجهز. كاين هذا هنايا اللي بغى بحال الماريو كبير، بغى يدير فيه شي واحد شي حاجة، الأواني ولا شي حاجة. كاين هنا على اليسار ورا هاد الحلة تاع الباب كاين حمام، كاين تواليت أخرى مزلجة، كلشي الكرسي ديالها. هذا هو المرح، راه فيه الضوايات ديالو على الطول ديالو. وكان كاين ثاني الضوايه الفوقانيه راه مغطيه دابا على ود الشمس هاد الايام الحرارة. صالون فرش كامل. كاع البيبان ديال البيوت وداكشي كلهم كاينين في الصالون في هاد المرح. هذا هو البيت الاول حتى هو بالباب ديالو. حتى هو مصلوح، يعني الا بغاو حتى الوليدات ولا شي حاجة. راه مساحة كبيرة، راه هاز جوج سدادر وجوج ناموسيات وعند الماريو. عنده حتى هو نافذة ديالو كطلع على الخارج. ثاني كاين هذا بيت اخر حتى هو بالباب ديالو، كان مستعمل كبيت نعاس. المساحة ديالو حتى هو راه كبيرة، عنده نافذة حتى هو كطلع للخارج، المكان ديال مشمش ومهوي. فيه ماريو في الحيط وفيه حمام خاص به بالسخان ديالو الكهربائي. حمام حتى هو بالدوش مجهز. هذا كاين. نعاودو نبداو ثاني من الباب ديال الدخلة. كتدخل من الباب. كتلقى هاد المساحة اللي شرحنا لكم قبيله. هذا هو الباب ديال المنزل الرئيسي، يعني عنده هاد المنطقة عندها الباب ديالها خاص بها. كاين في جنبه هنايا واحد الكوزينة حتى هي خارجية، باب ديالها تي بوحدها، المساحة ديالها راه مزيانه، راه هازه تبارك الله الثلاجة وداكشي والامور كاملة. فيها potager لتحت، فيها لافابو، فيها الداخل الماء ديالو ان شاء الله حتى هي الماء. هذا هو الدخلة ديال السكن ديال المسكن الرئيسي. هذا هو الصالون الثاني كاين في المرح. المرح راه كبير، المساحة ديالو كبيرة. كاين هنا حمام اخر، مزلج فيه كرسي رومي.